الناس زوينين، سلام الله عليكم. كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ ما تنسونيش من ال like والتعاليق ديالكم فضلا وليس امرا. ندخل نيشان للموضوع. من بعد ما سامية وخواتتها ناضوا لساره مي السعديه وفضحوا اسرارها وقالوا بانها دارت الاجهاض وبانها طايحة مع راجل مجوج، ومن بعد ما حطوا لها في السطل واللي جات ردت عليهم شحال من مرة، ولكن ردها زعما دارت ديك اللعبة ديال انها وحده واعية وما غاديش توصل معاهم المحطة، واعترفات بشي حوايج. عندي 42 عام وكنبان صغار منكم كاملين. الا جينا نفكروا علاش غتلقاي قلبي زوين وربي مخلصني على قد نيتي. هاي ماما كتسمع هضرت المحامي غيدار اثنين ولا لا؟ دابا قالوا لي وجدي السيديات وجدي كلشي، والله لا تفكيت معاه، وقسما بالله لا تفكيت معاه. الضرب في اعراض الناس وبالباطل. اولا ما نهضروش حنا على القانون، ولكن جيت درت live وبديت ندور عليكم ونقول لكم انا ورجعت la taille ديالي كانت زوينة، ورجعت الحمد لله وزيانيت وباقا صغيرة وما عايشاش حتى سني، السن ديالي ما عايشاش. كتقول لي عندي 2، انا عندي 42، انا نمشي معاه على قد عقلها، انا نمشي معاه في هواه. عندي 42 عام وكنبان صغار منكم كاملين. الا جينا نفكروا علاش غتلقاي قلبي زوين وربي مخلصني على قد نيتي. هادشي اللي كاين. عندي 32 عام مثل السن ديالي، عندي 50 عام الحمد لله ربي مسهل عليا. العمر مجرد ارقام. انا كنهضر واش انا فمي وصلنا للماصل خايبين، انا فمي نشرقوتي لان نقدر نقول اللي بغيت ونقول انا ما ناديكش، ما نضرب في عرض، ما نضرب في شرف، كيف ما كان الحال شاركنا الطعام. انا بكثرة ما دوك الناس كنت كنبغيهم، انا بيت في طوموبيلتي مأزمه. شوفوا العرق حالتي، شوفوا فين بيتها، هي طوموبيلتي بيتها جالسة فيها درجه تصدمت. كانوا صحابي في الاخر الحقد خرج، يعني ما كايناش الصحبة. صافي خذوا عبره واسراركم سدوهم، ايجي نهار يعيروكم بيهم ويزوقوا. كون غير يقولوا داكشي اللي كاين، وكون غير يقولوا الصراحة يزوقوا. والناس الوحيدة اللي عارفيني شحال انا مأزمه النفسية ديالي هما، والناس الوحيدين اللي كانوا قراب ليا وكيهضروا معايا 4 المرات في الصباح وليل ونهار، لا حسبناها نلقاو شي 50 مرة. الناس الوحيدين اللي عارفين نفسيتي كيفاش دايرة، الناس الوحيدين اللي كيقولوا لي نوضي يا ساره ديري فيديوهات وخدمي على راسك وديري ونوضي لوحي عليك هادشي ونوضي ربي غادي يعوضك ونوضي ربي غيدير لك. والناس الوحيدين اللي عارفيني هما تيقولوا لي هما بفمهم سيري شوفي لك شي ولد الناس ساره اللي يعوضك. انت مالك يا اختي زوينة وجالسه ساده عليك هاد الهضرة. كيقول ما تتفك معاها، والله ما تتفك معاها، تلعبي لي على اعصابي يا ماما. شي انا الا تفكيتش معاها خليها الله ياخذ فيها صافي، ما غنتفكش معاها باش انا تقول عليا هضره ما كايناش نعرف انا واش بنت القانون ولا ماشي بنت القانون. هادشي اللي بغيت نعرف. انا غتجبدني وتقول عليا هضره راهي ديما عندها الوسخ غدا وماما، وديما في الكوميساريات وديما في المحاكم، وما كتريتي ما كتجلسش، ديما في الكوميساريات ديما في المحاكم. هذيك السيدة عمرني، هذيك السيدة اصلا مريضه عائلتها الله يعمرها. ماما سكتي صافي، انا والله ما نتفك معاها صافي، كتجبد على المشاكل والله ما نتفك معاها صافي. سالينا. شكون عادل؟ عادل واحد السيد راه طلع live واحد شي عام دابا ولا عام ونص. عادل حدايا ماما حدايا بابا، واحد السيد الله يعمرها دار من الغرب كان باغي يتزوجني، وقعوا مشاكل ما بقيناش غادي، ما كتبش الله صافي. هادشي اللي كاين. انا انسانه مطلقه، من حقي نبدا حياتي، من حقي نعرف، من حقي. mais انا تضريت، مضرة، مجروحة، وقعوا مشاكل ما قدرتش نعاود نبني حياتي من جديد. انا فشلت باش نبني ولا نبدا ولا هذا، نبدا حياتي من جديد. من حقي الله يجعلني ما نتزوج. عثمان البيت ديالك، انس بيت سي محمد، نوضوا حيدوا من حدايا. لا ما نسدش ال live، غنشرح للناس، غنشرح للناس باش يعرفوا الحق ويعرفوا الظالم من المظلوم. واحد السيد كان غادي يتزوجني ومن حقي نبني حياتي. انا ماشي مزوجه وغلطت، انا ماشي درت شي حاجة اللي هي خايبة باش غادا تجي تهضر. السيد ما مزوجش. السيد بعقله، انسان الله يعمرها دار، عنده الامكانيات، عنده شحال من حاجة، شفت منه لا هو ولا عائلته غير الخير. هو اللي كنت قلت لكم في واحد ال live راني مشيت لتركيا وبغيت نرجع لبلادي وما لقيتش اللي رجع لبلادي، وواحد السيد من بلجيكا قطع عليا هادشي في شهر 2، قطع عليا ورجعت لبلادي. ياك انا ما كنكذب عليكم حتى في حاجة، ما كنزيدو نقص حتى في حاجة، ومن حقي نبنى حياتي مع الطاهر، مع الجلالي، مع عبوش، مع العنكبوت، مع الوحوش، مع البنادم، مع الجن. ما سوقت حتى شي واحد يعاتبني على حياتي، حياتي هادي وندير فيها اللي بغيت. وسوق شي واحد سيد ما مزوجش كنقولها منا، ولا نفترض انه مزوج راه عطى 4، لنفترض حنا نقولوا، ولكن سيد divorcé ما مزوجش. سمعتوني يا البنات؟ اجي انت ندير لك bloc، طيري عليا من حدايا، واه يلا سيري في حالك، شي يشرق وشي يغرب. سمعوني يا الدريات، السيد طلع live وهدر في ال live قدام الناس كاملين. الدريات نطلب منكم حاجة وحده، شكون اللي كان في هذاك ال live؟ شكون اللي كان في هذاك ال live الدريات؟ نهار اللي طلع السيد شكون اللي كان؟ هما الدريات كيقولوا انا انا انا، ياك انا ما كذبتش. الام الله يعمرها دار ديال السيد، خوتو الله يعمرها ديال السيد، اطيب خلق الله. جيتي تقولي للناس راه كانت تتعرف، ومن بعد فين كاين المشكل؟ راني ديال راسي، والبنات كانوا في ال live، راه ال live كان منشور في التيك توك. ومن بعد هادي شي حاجة جديدة ما غنتفكش معاك، واخا والله ما نتفك معاك، نديرو لك حنا بنات فلانه. عرفتي نقول لك واحد الحاجة، مؤخرا درت لهم bloc. شوفوا المنطق فين كاين هنايا، درت لهم bloc، ما مسلكينيش هذوك الناس. اسمعوني ماما عافاك خليك بعيدة الله يسهل عليك. امي درت لهذوك الناس bloc. بغيت نشد شي قاري، سمعوني الدريات، بغيت نشد شي قاري، درت لهم bloc. اش جات قالت لي، اش قالوا لي جمعوا، وهادشي شاد عليه استاذه ليلى، قالوا لي حنا بنات فلانه ما تقديش علينا، الا نضنا غنديرو نفعلو. قلت له شي تديني ولا شنو؟ نفعلو لك ونديرو لكم نتركو لك، حنا بنات فلانه ونفعلو ونتركو والناس غتثيق فينا. اش غادي تثيق فيكم؟ شنو؟ انا فاش ضريتكم عيطتي لي انتي وكتبكي، عيطات وكتبكي وتشكيتي لي على مرضك. انا عيطتي ليا، انا شوفوا صريحه، وما انا ما غادا نعجب في شي حد. عيطات لي السيدة وبكثرة صاحبتي وعزيزه عليا، صاحبتي عزيزه عليا، عيطات ليا وقالت لي كنموت ساره كنتقطع وهذا، وبقات فيا ما لقيت لا جد. قلت لها انت يا اختي انا يلاه دايرة عملية وكل شي جنابي كيضروني وكل شي جنابي ما كرهتش نكون معاك في هاد الظروف، انت يا راجلك الله يطلق سراحو، ما كرهتش اختي نكون معاك في هاد الظروف، ما كرهتش لك، ما درتش لك ما هذا. وهي شاهده على هادشي وبقات فيا وبكيت، هضرت معاها وبكيت، بقات فيا اللي كانت ديك ال situation ديالها. ونهار هضرت جابت الظروف، هضرت كأن صاحبتي مريضه، بقات فيا، فهمتوا البنات؟ بقات فيا كصاحبتي مريضه، فهمتوا كيفاش؟ نضتي نتيا اللي منفط قلبك من جهتي وضر قلبك، ما نرحمكش، انا ما نهضرش فيكم، ما قلت حتى حاجة عليكم، ما سبيت مشتمكم، حيت بنت الحق وبنت القانون. والله ما نتفاك، مصوره لي la carte ديالي، من حق بغيت نعرف انا la carte ديالي كيفاش انا معاكم وكتقلبي لي الاوراق الشخصية ديالي، كتقولي دابا انت انا انت شاهده بفمك، انا كنقول la carte ديالي ما عنديش، ولكن راه كيف تجي ديال داري وداك الشيء، يعني قلبتي لي وراقي ودخلتي ما خلتيني وكتصوري وراقيه. واش البنات قالت لكم مصوره الوراق ولا لا ديالي؟ سالينا. دابا هي شهدت على راسها ماما، القانون ما بغى حتى شي واحد. قال لك هذه هي، قال لك غنمشيو نديرو شي حاجة. علاش؟ مقفول. دابا شنو دار؟ قالت لك كتصرفي على فلان، واختي السيد هو بابا حدايا، بابا هضروا على السيد ما نجبد سميتو باش انا بنت القانون وعارفه، هضروا على السيد اللي كان غيتزوجني فاش ما بغيتيش، السيد اللي في بلجيكا ياك، هضروا عليه دوك اللي كتقول لي ديما بعدي من الميكروب ياك، هضروا على السيد دابا وشهرات بي انا السيد، انا في راس امي، هو امي حدايا، في راس با، في راس ولادي، في راس طليقي، كنت غادا نتزوج، هادشي داز عليه عام، والسيد طلع live. وقالها الناس كاملين واللي كان في ال live. الدريات واش كنتو في ال live؟ شكون اللي كان في ال live ملي السيد طلع؟ طولي ما طولي والو، ولادك عندك صافي صافي عندي الله يعاون. موضوع قديم. كاين شي واحد. اجي نتشيا، اجي نقول لك واحد الحاجة. ثلاثة وليدات داخله ب faux compte، هي داخله ب faux compte. سمعي نقول لك واحد الحاجة، وقسما بالله ياك داخله انت ب faux compte، وقسما بالله العلي العظيم تلقى السما مع الارض. انت الا ما هبطتش فين تربى، الا ما هبطتكمش فين ترباو، والا ما كنتوش عبره بزاف. غنقول لك تخاصمت مع بزاف ونوضت مع بزاف، وخير ودليل غير وحده، وحده ديال بعدا راه واعية عليكم وقاريه عليكم وفاهمه عليكم، هي الحكومة. ناخذوا الحكومة وصلنا للمواصل انا ويا ما نعرف شنو، و jamais قربت لحياتي الشخصية. قالت لك مشاركين في الطعام. ما ماسكشي الحكومة، عمرها عارفه كل شيء. الحكومة عارفه كل شيء ياك، و jamais حيت. ولكن دابا بديت وقسما بالله العلي العظيم يا ما غنتفاك، انا اقسم بالله العلي العظيم. وراه هضرت مع ماما تقول لي ماما بغيت امي طير عليا، هيا الا هضرت المحامي، هيا الا كذبت، هيا ماما كتسمع، هضرت المحامي غيدار اثنين ولا لا؟ دابا قالوا لي وجدي السيديات وجدي كلشي، والله لا تفكيت معاها، وقسما بالله لا تفكيت معاها. اقسم بايه الرحمن وبمن سمى الرحمن الا تفكيت معاها. انا من عايره ما غنهضر معاها، انا غدا ناخذ المسطره القانونية. وكان ما كيبغيكش ما يدخلش عندك ال live، كيفهم كياكلهم. شوفوا الا مخلصكم شي واحد قول لي فاصل عليكم، انا ما نعايركمش، انا شركت معاكم ملح، شركت معاكم طعام، ولكن باش تدخلوا ليا لحياتي الشخصية اللي في راس والديا واللي في راس طليقي بات ولادي وفي راس امي وبا، صافي. لا بابا شوف انا ما تصنتش لهضرتكم، سمحوا لي. قلتوا لي بابا كتقول لي الجهل. شوفي واش بغيتينا نبقاو معاك مزيان والدراري مساكن فرحانين كلشي وعايشين السعادة وبخير. دابا واش بغيتي هادشي؟ غير قولي لي واش بغيتيه، ما بغيتيش قاعدين متهانين وفرحانين. شنو غنمشي لداري؟ صافي سدي على هذا الموضوع وخليه يضرو قلبو، خليه يمشي يشرب البحر ولا يضرب راسو على الحيط. حنا قاعدين هانيين. سم هذاك السم انت وعايش ياك تبدلتي يا بنتي، صافي ما يمكن. وعايشة فوق الفيديك نجيك من الاخر. واش تمشي عند مع شي وحدين؟ وعا بنت وحده اللي كاينه انت، عا بنت وحده اللي كاينه عباد الله، عا بنت وحده اللي كاينه. بغيتيني تبارك الله دخلي سوق راسك وميكي على الزبل، ما بغيتيش خليني نمشي لداري. خاصك هضره وحق آية الرحمن الله يطير عليا امي باش يطيقوا اليوم الجمعة. الله يهديك عطا الله المواضيع باش ذاك الله تتفرج. اجي يا بابا شي، اجي يا بابا شي. شفتك عرفتك صافي، خلي قال لك لي تشوى قلبو، لي دوا قلبو تشوى ولي سكتها احسن لي. وانا القافلة تسير كي تتبع وانت ما كيما ما عرفتش الحق كيفاش جات 6 سنين ولا. بقيت خليني بغا يقول شي حاجة يقولها، غادي نسقفك غير ما يقيسكش بنادم وتبقاي بخير بصحيح. لا ماما انا غادي نبدل الموضوع، ولكن شتيني يا ماما هضرت مع هذا مع الناس، هضرت مع كلشي ما غنتفاهمش. بابا ما بابا بابا صافي دير déclaration. لا غندير ما نتفاهمش، ناخذ حقي. انا كنضرب فيك انا ضرب. وحتى شوف حتى السيد واخا ما كتابيناش لان ربي حلل الزواج حلل الطلاق، وحتى ماما السيد علاقتي معاه مزيانه، حتى هو غيدير شكاية، حتى هو غيدير شكاية، حتى هو تجبد. الا مشات غتجبد علاش؟ صافي الا قلبت على شي حاجة غتلقاها، خليها الله يعطيها لها من جهة اخرى، وبعدين نصدع اللي بغى الصداع الله يعطيه ليه يوم الجمعة، اللي بغى المشاكل الله يعطيها ليه. الا كان قلبو بنادم ضارو يمشي يدير شكاية ويهني راسو. القانون لا يحمي المغفل، ماشي بنادم راه حنا في غابه. لا غندعي هاد الدريات. شوف اولا جبدات حياتي الشخصية وجبدات تغير حياتها وبغيت انا الحمد وتزيد القدام، تراجعي ليا اللور ورجعي اللور. شوفوا داخلين عندي ال live كتكتبوا في السمية ديال السيد الدريات، كنا راه في راس ماما، في راس بابا، في راس ولادي، وفي راس بزاف البنات من هنا، باش غادا تخرج وغادا تخرج وتبدا تهضر على واحد السيد. اش من قانون باش تعرفوا الجهل ما كاينش، القراية ما كايناش، الجهل ما كاينش هنا، الجهل ما كاينش، ما كاين. والله ما نتفاك معاها. يا قلتي بان السيد ما نعرف شنو اختي، يلا درت معاه دابا في ال live قلت لي شنو وقع شنو وقع، دخلت تفرجوا هذا قال لي سخري الله. غتشوفي جوج شكايات ما تعرفين منين يضربوك الصاعقة، تجبدي في السيد كتشهري به اويلي وجبدتيني انا. ما غنتفاكش، وقسما بالله لا تفكيت معاه. انا الموضوع ما غنجبدوش هنايا، ما غنتفكش معاه. نعرف عادل، نعرف الجلالي، نعرف اللي بغيت انا ديال راسي. دابا حتى لهاد الدرجة ضاراك انا، حتى لهاد الدرجة نهضر مع من بغيت، نمشي مع من بغيت، ماشي سوقك شغلك. شكون نتيا؟ ما كندخلوش فيها في البلاصة، ماشي قصير. شكون نتيا؟ نحكموا فيها. شكون انت اللي غتجي تعاتبيها انت؟ لا ولا شكون انت اللي تهضري عليا هكا؟ دابا قلبك سيري شربي البحر. انا مصوره la carte ديالي، قالت مصوره، انا غنعرف بان معترفة بان مصوره la carte ديالي. ال record غادي يوصل وانا نعرف علاش مصوره la carte، شنو باغا دير لي ب la carte ديالي. انا باغا نعرف. لا ماما، ماما اصلا ما عندهاش، ولكن مصوره la carte ديالي. انا غادا ندفع نهار اثنين، نهار اثنين. الله يحفظ، وقعت لك شي حاجة ولقاو عندها هي la carte غتمشي فيها. انا غادا نشوفوا، لا شوفوا هنا فين العلم نور والجهل عار. اقسم بالله انا ما نهضرش فيهم، انا كنقولها ونعاودها، ناخذ القانون ديالي. السيد غيوقف في جنبي، تجبدات السمية ديالو حيت هذا الموضوع صحيح كاين، ولكن عاوداتو هي بداك الشيء زعما تحمستي في ال live، اما بيعوك العجل تحمستي والله ما نتفك معاك. ياك كنتي ديما كتدعي بالحبس وكتقولي يا ربي انا بغيت الحبس، يا ربي انا بغيت الحبس، وهو جاتي لعندك كتسناي. اللي بغى الحبس الله يعطيه لي من جهة اخرى بلا ما يجي على يدك عندك وليدات. والله ما نتفك معاه. وماما شي حاجة يقولها. واش يا لا زقلت انا بغيت سيدي ربي تزقلني الجنة، واش يا ماما لا زقلتها انا بغيت يا سيدي ربي، يا سيدي ربي لا تفكيت معاه، انا بغيت ما نفرحش بولادي. هذا ما علينا لا حاسب ولا رقيب. والله.